بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. اللهم زد فزد. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. بارك الله في صوتك. سبحانك سبحانك يا شيخ لا تقول. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. اللهم زد. احسنت يا شيخ. يا شيخ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. قل يحيي
الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى بلى وهو الخلاق العليم بلى وهو الخلاق العليم بارك الله في عمرك، بارك الله في صوتك. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون وإليه ترجعون لا إله إلا هو أحسنت يا شيخ. لا إله إلا هو والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر
الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد سبحان الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم.